من les émissions اللي ريتهم الكل، نحكيو على émission معناتها access prime، معناتها في اللي ريتهم في التلفزة التونسية الكل، انا هي منهم tu aurais voulu انت تقدمها، انت تعملها؟ DTP. انا نحب les émissions de jeux، DTP، صندوق. تعرف فما une émission والله. مش ايمن؟ فما مرة قدمها ايمن، مرتين ولا؟ ياسر امانك، اكثر émission راني مشيت 5 ولا 6 مرات. راني يكلموني les émissions الاخرين، مش ما يكلمونيش. تذكر وقت فما ال passage نتاع يفرج ربي نتاع شاب صريح دارت. عمل ال buzz هذاك. دارت على الاخر. عمل ال buzz. اكثر émission كانت تعجبني DTP، خاطرها basée sur التفاديك وال jeu والغني، وذاك شنو يحبوا راهو التوانسه. quand même كانت معناتها كانت bien présentée. وفما une émission بالحق نتمنى انها، par contre هذا سؤال اخر، مش انا نرى روحي نقدمها من الموجودين، mais نتمنى انها تكون موجودة كيما Le Juste Prix. بالحق يعني بالحق علاش ما عندك Le Juste Prix ولا كيما Le Big Deal زاد نتاع les émissions هذوك. Le Juste Prix تمشي في تونس على الاخر. تنجح خاطرها basée sur le prix نتاع les ريت كيما هكا، basée sur le prix نتاع تسمع وينو. سيد فاضل المنتج. Basé sur le prix نتاع les produits. Donc vraiment, تنجم انت tu fais passer معناها la pub d'une manière très subtile، خاطر ماكش تحكي على ال produit، تحكي على السوم، والتوانسه تعرف قداش يحبوا مكتوبهم معناها، ويحبوا يعرفوا الاسوام، ويعرف لك المقرونه بقدي والهريسه بقدي وكل شيء. Pendant l'émission tu participes، انت زاد قاعد تلوج، تحاول تطلع وتقول هذيك لا يظهر هذيك اغلى من هذيك. التوانسة يعرفوا الاسوام راهو، معناها بالحق التونسي اليوم معناها avec la conjoncture actuelle وكل شيء كيبدا يقضي راهو fait attention. باهي، donc علاش انت ما تحاولش تعمل un dossier؟ ولا بالحق نعملوا مع بعضنا، اش قولك؟ نعملوا Juste Prix مع بعضنا. نعم، هاي كهو، وعندنا المنتج لهنا، المخرج ولا. علاش ما تقدمش un dossier وتنظمها؟ نيدي اللي يحب Juste Prix، انا ونضال تنقدموا. باهي، نشوفوا مع سي فاضل. اسمع، راهو ديما لازمك تخمم، فهمت، d'optimiser. لا ولا تنجح، اختي فديك تنجح. تنجح تنجح، ما la chef elle est basée sur les produits، le juste prix زاد. Complètement.